هذه الواجهة ديال المسجد، سميتو المسجد الاعظم. مسجد هذا المنصور الاعظم، وهذا المطا كيقولوا له القصبة. شو هذه من الزلزال لقاو ديك التصدعات في الحيوطه ديالهم وعملوا لهم هذا الشيء هذا. انتم هاد البلاصة كيقولوا لها القصبة، يعني مقهى القصابة. هو اسمه المنصور الاعظم، ولكن كيمسمينه مسجد مولاي اليازيد، الاسم الجديد اللي عطاو له. اليوم غنحاولوا ان شاء الله نشوفوا كيفاش غنعملوا ندخلوا. قال لك اليوم الدخلة فابور، اليوم الجمعة كيدخلوا الناس السياحة فابور باش يدخلوا يتساراو. تبارك الله نصومعة صلاة النبي قداش. الصراحة مسجد رائع رائع، مسموه المنصور الاعظم حتى منصور اعظم. شو هاد المسائل هنايا، هادشي د الورد وهادي هكذا معروفة بها مدينة مراكش. كيكونوا الكوتشيات واقفين هنايا. نصارى واقفين تما. شو تبارك الله على مسجد قداش، واحد المساحة شابر تبارك الله. دخلنا لديك المسجد الاعظم من داخل. اليوم الجمعة عاملين الدخلة فابور، يعني التذاكر يعني اليوم مجانا. جينا مع هذا النهار سبحان الله العظيم اليوم، وانتم شوفوا من هنا من داخل. اليوم كيدخلوا هنايا النصارى السياح كلشي. اليوم عاملين له الدخلة فابور، يعني هي بالتذاكر ما عرفتش بالضبط الثمن شحال كيخلصوا، ولكن تبارك الله. هذه ديال هنايا قبور السعديين، هما اللي مدفونين هذوك اللي شفناهم تما. هادو هنايا قبور السعديين كاملين هادو. محمد مرحبا. شوف تبارك الله الزخارف اللي كاينه. شو الزخارف تبارك الله اللي كاينه هنايا. عمل حاجز. De los mejores, son increíbles, imparables. Hacia dónde, porque él no fiaba, hacia Portugal, y el cuerpo perdido, y si dice atado en un caballo, sí, ¿de quién es? Es del rey. انتم تشوفوا هنايا اليوم غير النصارى هما اللي كيدوروا هنايا. شوفوا الزخارف اللي كاينه. هادو دابا القبور هنايا ديال السعديين، هنا ما كيقولوا. شوف هنايا تبارك الله كيفاش كيبان هنايا القطيطه. واقفين دابا كنتسناو النوبة باش ندخلو لنا هنايا. هنا غير الاجانب. هو دابا جينا كنطلو هنايا من داخل، تبارك الله. هادشي رائع. سبحان الله العظيم، الزخارف باقيين محافظين عليها الالاف السنين. شوف Ma in realtà lei non ha mai approfondito queste... Però è uno quando va a visitare arte... Sì, però cosa non è bellissimo. È più architettura. شوف هنايا ديك الصور ديال المدينة القديمة ديال الملاح، التصدعات ديال الزلزال، يعني خلاو الاثار ديالهم. شوف.